بالك ننسى عمري وانت ما ننساك، اديت لي قلبي وعقلي معاك، كي ندير لقلبي باه ينساك. خلاك قلبك انت يدير فيا هاك، تبعت الفن عليا هواك، كي ندير لقلبي باه ينساك. بالك ننسى عمري وانت ما ننساك، اديت لي قلبي وعقلي معاك، كي ندير لقلبي باه ينساك. خلاك قلبك انت يدير فيا هاك، تبعت الفن عليا هواك، ومعاك انت ما لقيت سلاح. وليتي توقفي لي عمري في المنام، ودرت لقلبي انا problème، نجي نقولها لك يتلفني لي كلام، بلي نحبك ملي فارقتك يا عمري بقيت وحيد. صعبت انا la solitude، tu me manques وقتلني ال vide. Quand même خلى قلبك تنسى ليا واش فوتنا هادو، توحشتك عمري جدا. ننسى عمري وانت ما ننساك، اديت لي قلبي وعقلي معاك، كي ندير لقلبي باه ينساك. خلاك قلبك انت يدير فيا، تبعت الفن عليا هواك، كي ندير لقلبي باه ينساك. بالك بكم, bonsoir mesdames et messieurs. Donc, on est de nouveau sur Why Not. On est là pour vous jouer de mauvais tours. Non, je rigole. مرحبا بكم، وان شاء الله جوزتوا سمانه هايلة، وان شاء الله كاع راكم بخير، وان شاء الله ما راحش تفارقكم الضحكة في هاد les 90 minutes معنا. اليوم le thème c'est le راي، وكما قال حسني الله يرحمه في ديك الرقده، الراي راينا. الضيوف تاع اليوم مميزين، ضيوف تاع اليوم تموتوا عليهم وتعرفوهم ونسمعوهم كاع، دايرين حاله في اليوتيوب، فيسبوك، انستغرام، c'est la tendance le راي. On va commencer مع ياسين التيجر، مرحبا بك. السلام عليكم، راني فرحان بزاف كي راني اليوم معكم مع خاوتي الفنانين و l'équipe تاعنا ثاني، نوران، محمد، ريم. مرحبا بك. والحصه هذه bien sûr شفناها، الحمد لله راهي دايرة حاله، c'est pour ça جينا نجريو ثاني. على حسب القلوب، سبحان الله، استغفر الله، 5:05. رضا رايس، مرحبا بك. الله يسلمك، تعيشي، ربي يحفظك ويطول عمرك. ميرسي على الدعوة، طميتينا باقه تاع ورد، الله يبارك. هذا واش نحبوا في Why Not، كي ندوروا كامل ونتلموا كامل لما شابه. مرحبا بك رامي، اللي شفيتوا عليه محمد. السلام عليكم، مرحبا بيا عندك نوميديا الجو bien sûr، مرحبا بالجمهور تاعنا، مرحبا بيا عندكم، مرحبا بينا كاع عندكم، مرحبا بالجمهور. السلام عليكم. ما على باليش الا شفيتوا عليه، mais هذا كان معايا في بوزيد دايز مع جعفر قاسم، صح ولا لا؟ لا صح. كنت صغير كنت نقول له انت ميني قروابي، شفيت؟ OK، مرحبا بك نورهان صغير. Merci beaucoup Zina pour l'invitation, ça fait un grand plaisir. Merci l'équipe, الجمهور تاعنا اللي داير حاله اليوم وغير باتفاق. كل يوم. ريم de Jow Radio directement, bonsoir ma belle. اول شيء bonsoir، ثاني شيء خيتي بجاه ربي جقمه énergie راكي سفيتيها كاع. حبيتك تقعدي هكا. هيا OK. داروا لك صوالح، مرحبا بك. شكرك نميدي على الدعوة وشرف لي راني معاكم مع فنانين تاعنا توحشناهم بزاف، ça fait longtemps ما تلاقيناش. شكر الجمهور bien sûr. مرحبا. ولوكاس تاعنا Why Not bien sûr. راكو دايرين حاله، راكو tout le temps كل ما تخرجوا عفسه vous êtes en tendance، que ce soit نتايا que ce soit نتايا، يعني y a de la concurrence mais c'est une bonne concurrence. ما راكو راني نشوف فيكم غير 4 مليون وطلع 5 مليون. ça fait plaisir، الحمد لله. ça fait plaisir. لا لا. bien sûr à cause كيما قال لك الجمهور وكاع. voilà exactement. ثاني انتم ثاني تغنوا غنى شباب، تغنوا غنى نقي. bien sûr. c'est vraiment magnifique. OK نرحب بالجوق الموسيقي باب زينو، مرحبا يوسف نجيب، مرحبا بكم. DJ ديا tu es toute belle aujourd'hui، مرحبا. لازم سمحونا mais لازم كاع نسلم عليهم، كاع نرحب بهم هكذا باش نبلشوا نبداو في ال quiz الاول. عرفتني كي تعرفوا Why Not وشفتوها دائرة كما موالف نقول، ولازم نلقاو شكون اللي راهو يغني ياك، ونغنوا la chanson مع الجوق الموسيقي. تام تام تام. الله يرحمه ويوسع عليه. ياك هذا تاعنا اسطورة، هذا اسطورة. bah oui c'est une légende. هذا sans commentaire. شكون اللي غنينا اغنية تاع حسني؟ فتحي البنار باين. ناني عيال واقع. ها فتحي ياسين نغنيو ensemble كيما bien sûr. oui يغني غني Why Not. انا باش نغنوا. voilà راكونا باش تغنوا. هي كيما يقولوا Why Not دائما تعاودها. exactement Why Not. OK لا تقوليش المكتوب ولا الميمون والزهرية، وهذا حد العشرة هذا ربي ما كتب ليا. الشيرة اللي نبغيها ديما مالي خيالها وياه الله أحس وعولي يا أنا قطعت بحرامة. الشيرة اللي نبغيها ديما يبان لي خيالها وياه يا حسن عوني قطعة البحر، خلوني لا نبكي انا عندي problème اي روح رضا ديروا لنا l'ambiance publique. ايوا الشيره اللي نبغيها ديما بان لي خيالها وياه يا حسن عوني قطعة البحر، خلوني لا نبكي انا عندي problème وياه خلوني لا نبكي انا عندي problème وياه فوق جهدي نبكي ستولي بيناتنا وياه. الشيرة اللي نبغيها ديما يبان لي خيالها وياه وحسنوا عوني انا ما عندي زهر. ليا ورد لي العزيز انا حي عليا وبمسيلة ويا بابور دير مزية رد لي العزيزة انا حي عليا ونوبي ديالنا. الشيرة اللي نبغيها ديما يبان لي خيالها ويا وحسنوا عوني ويا انا قطعت. يا فتحية. مكتوب ربي لقى بيني وبينها، مكتوب ربي فرق بيني وبينها ويا الشيرة اللي نبغيها ديما بالخيال ويا حسنوا عونيا يا ذاك الأزهار حرب. زيرو لا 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 لا. ويا الزين ويا الزين ويا الشيرة اللي نبغيها ديما يبان لي خيال غوغا حصوني قطعة الحرة. الشيرة اللي نبغيها ديما يبان لي خيال حصوني قطعة البحر. الشيرة اللي نبغيها ديما يبان لي خيالها حسوا عونيا يا انا ما عندي زهرة. الشيرة اللي نبغيها ديما يبان لي خيالها وحسنوا عوني انا ما عندي زهر ويا شكرا. تعرفوا ولاد الراي، هات برك هات واحد يقول لكم نغنوا شوية راي vous maîtrisez كل ولاد الراي direct. Incroyable, c'est dans le sang. OK, نروحوا la deuxième chanson. Bravo. انور اللي كان معنا la semaine passée دار حاله، نبغي لك تحية من Why Not encore une fois. حبيت نسمع يا الحبيبة قولي je t'aime، هي ماشي انور اللي غناها يا حبيبه قولي je t'aime، c'est une chanson marocaine. حنا نقولوا كي نهضروا على les autres chansons ولا les autres musiques نقولوا منين جات، نقولوا الاساس، نقولوا شغل la source تاعنا. Donc c'est une chanson marocaine apparemment بوب، c'est شابه ماريا اللي غناتها. Oui. اغنية ريفيه. سعيد رامي. اغنية ريفيه سعيد رامي. C'est une chanson patrimoine تعريف. Exactement، وعاودها شاب انور. D'ailleurs انا كي سمعتها la première fois كي كنت انور عذبها direct الاغنية. Belle voix الله يبارك، قوة كبيرة انور. الله يبارك. وجوله تحية. وين وجوله تحية. شعبي يحبك انور، انسان عاقل ومتربي ومحترم وولد بلادي تلمسان. انا ديما تحب انور direct، انا ديما ضل تسمع فيه. وكيف؟ حبيت ربي الكريم. هاي درامي هاي توحشتك. انا نلعب في الميكرو تشوف لي في انور. هي هو ديك تاع الله يبارك. يما والله ما نسمح له هذه. والله ما نسمح له. OK ذوق الموسيقى نلعبوها شوية. صابر صابر الحبيب الخاطر، صابر الحبيب الخاطر، استنى فيه وقتاش يجيني انا وتعود ليام الزينة. هاي هاي يا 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 حبيبة قولي je t'aime، قولي je t'aime، حبيبة وقولي نبغيك يا الحبيبة وقولي نبغيك. والعقل راهو في تخمام يا ناري واه القلب يسال عليك. Merci. وليدي نحب هذا الجو كما يقولوا خاوتنا توانسة، والله عملنا جو، والله عملنا جو على الاخر مليح، باش يقولوا مليح ولا لا لا. Ça fait tellement plaisir de vous voir هكا، de voir les gens danser. يا ريت لو كان كامل ال monde، يا ريت لو كان الحياة ولا tout le monde comme ça، واحد ما راح يشطح يزها. والله انا c'est le monde اللي نحب نكون فيه. Bref، رضا. نعم. باباك سي عزيوز ياك، يغني عاصمي. ها؟ شعبي. عزيوز رايس. عزيوز رايس exactement. نطلبوا الشفاء ان شاء الله، نطلبوا الشفاء. ربي يشفيه. Tonton غني لنا شوية، تقدر تغني لنا زعما كاش نهار غنيت déjà شعبي؟ ما غنيت شعبي بصح في خاطر Why Not نغنوا شعبي اليوم. تغني شعبي؟ ما نغنيش انا شعبي بصح على جال الحصة تاع Why Not ندير لكم هكا شغل عفسه cadeau ليكم. Ça me fait plaisir. زينو عطينا sol. عليك بالهنا والضمان ما نزيد نديرك في بالي في بالي، عاهدت نفسي في يد الزمان وعظمت الله العالي، ما توجدي حتى إنسان يشبه لي ويكون بحالي، لو تقطعي بحور ويدان ويدان ما بقى لك زيدي تشوفي خيالي، ما تبقاش خلاص المكتوب نصيب بيدك خطعتي، قطعتي كم توب وتوب وانكرتي الملح اللي كليتي، كنت ظنك انا يا محبوب شربتي في كاسي وبدلتي بدلتي. بصح c'est normal parce que الكوفيد لازم ما نشربوش في كاس واحد. OK ربي يحفظك، الله يخليك. في tout terrain، في tout terrain يلعب synthé ويطبل ويغني، ما تحطها يجوي. Même انت خرجت عند باباك. الله يخليك. كيما انا ثاني خرجت عند بابا. Ça fait plaisir. Bref نروحوا الى jingle لحنها. Jingle لحنها. OK mes amis، في هذا ال jingle نمد لكم اغنية تاع يا ميمونة، ياك les paroles تاع يا ميمونة راح يكونوا les paroles هنا، نعاونكم نساعدكم، انا نحب تبانوا هايلين. Bon نتوما هايلين déjà، ماشي تبانوا هايلين. واش حندير زيت mais c'est la vérité. Bref على rythme واحد اخر مع دي جي ديا. OK يا ميمونة. يا ميمونة حبك راني صياد، يا ميمونة وشدك للواد، ويا ميمونة حبك راني صياد، يا ميمونة واش الواد، يا ميمونة حبك راني صياد. وشي وشي لله ويا خوتي وسالوني، وشي وشي لله يلا غير قيلوني. Share. صياد. يا ميمونة واش داك للواد يا ميمونة. يا ميمونة واش داك للواد يا ميمونة حبك راني صياد. هاي ياسين والشاي والشاي لله والشاي والشاي لله معليش والشاي والشاي لله ميمونة وحبك تبغيني وانا نبغيها. ميمونة ميمونة واش داك للواد يا ميمونة وحبك راني انا صياد. والشاي والشاي لله. عجبتني هذه. والشاي والشاي لله يا ميمونة. يا ميمونة صعب ما غناو ما والو. دوك يغنوا اني جايت لهم عطاهم ميكرو. ما كان ناقص انا والله. زغريت بركريم. لا انا التطبال. طبلي تعرفي الطبلي. الله يربح. انا دوكا راح انا حبيت نعاودها دوك هذه les comédiens. هاي هذه مانيش comédienne. ونقودنيكم كاع. معليش. شو على بالهم الناس الجمهور كاع على بالهم بلي ما عرفش نغني، صح دوك ينتقدوني دوك يقول لك ما عرفش يغني ليه؟ si concentrez وغنوها. يا ميمونة يا رحيم. هيا انت ونورهان انت ثاني ريم. هيا مانيش comédienne. معليش معليش. لا يشتي ما normal normal. يشتي راجلي نرجع للدار. بالغول سلام باينة بلي ما عندهاش سلام بالغول سلام. معليش في خاطره في خاطره هذه الثاني تاعها هذه في خاطره. طلقوني. لا بعيد الشر. لا بعيد الشر. ابدا يا ميمونة ابدا. هيا دي جي اعطينا يا ميمونة. نعاونكم راه. يا ميمونة وش داك للواد يا ميمونة حبك راني زيك. وشي وشي لله على الله غير طينوني. وشي شي لله حبيت على تحزنوني. وشي شي لله انا بغيتها وعلاش خنتوني. يا ميمونة ودك الواد ميمونة حبك راني طيار. يا ميمونة وش داك للواد قولي وش داك للواد يا ميمونة راني نشوف فيك روحي منا واش راح ديري الوقت هذا في الواد. يا ميمونة في حبك راني صياد يا ميمونة والليل بركة. يا ميمونة وش داك للواد يا ميمونة حبك راني صياد يا ميمونة. ميمونة وش داك للواد ميمونة حبك راني صياد. يا ميمونة وش داك للواد ميمونة حبك راني صياد. وشي الشاي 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 لله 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 يا خوتي واش تهدوني. لله يا خوتي تهدوني. الشاي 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 كملي. باينة بلا في الغني انا عرفته راني نقطع الجمهور. انا كي جات هذيك تاع الراي وقالوا ان الراي يقدر ما يناسبش الى الجزائر، سمحوا لي انا ما كاش منها. كيفاش منها تخلق في الجزائر؟ حنا ما عندناش problème كيما في اللبسه معليش نسلفوا. justement نسلفوا بصح رجعوا. exactement، حنا الجزائريين قلبنا بيض وعلى بالكم بلي صح عندنا دمنا سخون ونهضروا بصح قلوبنا بيض صح. تما واش تقول ما عندكم يا تقولوا شغل الحاجة تاعنا وحاجه تاعكم وهذه هي والسلام عليكم. les chanteurs الراي، les chanteurs تاع الراي تاوعنا خالد مامي حسني الله يرحمه، هادو منين؟ الجزائر صح. تاريخ راهو يقول ماشي انا ولا ماشي هو ولا ماشي هي. رانا كاع du nord africain، on fait partie كامل de l'Afrique، donc on essaie de faire un peu 50-50. بصح حاجة تاعنا يا ناس تاعنا، حاجة تاعكم. بالسيف ولا؟ ايه ماشي بالسيف. عليا. احكوا لي شوية روحكم. ريم، احكي لي شوية روحك. راني شفت tu as fait des mini-séries، je crois، un truc comme ça، لا لا؟ oui، بديت مع مزاحم يحيى اللي نوجه له تحية déjà. ما شغل حبيت التلفزيون، حابة نكمل في التمثيل، بصح من بعد كي تدخلي الاذاعة شغل عالم واحد اخر. ما نكذبش عليك، حابة نكمل في الاذاعه، mais حابة ثاني نعاود نرجع للتلفزيون، donc مش حابة نكمل بزاف ال digital، donc داو عليا على اساس بلي En tant qu'animatrice. justement، donc حبيت ثاني نعاود نرجع للتلفزيون. d'accord. راكم تسمعوا فيها، رجعوها لها. هيا رجعوا لها التلفزيون justement، مزيان طاقتك. OK ياسين، حبيت نسقسيك، علاش سميت ياسين تيجر؟ والله غير ديما يسقسيني السؤال دا. ياسين تيجر، العائلة تاعي بكري، جدي الله يرحمه يعيطوا لهم بي تيجر بي تيجر. قلت لا، ما نسرقش لجدي الاسم هذا، خير من اللي نديروا دراهم والله نسرق الاسم. ديت الاسم هذا، زدت والله زدت كبرت به العائلة والناس عرفتني. كاين ياسين بزاف. صح، كاين ياسين بزاف، صح، كل واحد وكيفاش. لا لا، ما عجبتكمش نبدلوا، normal. لا لا لا، هايلة. ما عجبتناش نبدلوا هذا. وفتحي صاي المنار. ولفناك بهذا الاسم، صاي واش تبدله؟ خلاص. صاي ولفناك. شابي. فتحي المنار. ايه. فتحي المنار. أنا نعرف. منار، كلمة منار. إيه؟ كنت خدام في complexe اسمه المنار، خدمت فيه بزاف، خدمت فيه واحد 5 ans ولا، c'est pour ça سماوني فتحي المنار. d'accord، وانت ما جات كان عليك. بزاف اللي كانوا تلاقوني يديروا هكا، كي يجيك هواري المنار، ربي يرحمه ويوسع عليه. ربي يرحمه. الله يرحمه. يرحمه. كي يشوفوا المنار يقولوا famille منار. يقول لك كي يجيك. toujours on associe، ايه exactement. وهي هذه بلاصة كنا خدامين فيها اسمها المنار، خدمنا فيها بزاف، راحت فيها هذيك فتحي تاع المنار، راحت فيها فتحي المنار. ما نعرف. والشلوش، انا الشلوش ما نبكش بها ديال الشلوش، علاش يعيطوا الشلوش؟ الفلوش. خاطر ما نقولش الشو. من بكري انت الفلوس بصح ياك. المهم، le plus important، regardez، on va faire نديروا نقطة على هذه، le plus important c'est de s'assumer. une fois que tu acceptes la chose تاعك، même يقولوها لك ولا يعايروك بها ولا لا لا، يعطوني الشلوش، انا بلا هذيك يعطوني الشلوش. بصح انت الحلاوة تاعك كاع كي في راك التلسليس. الحلوة. هذيك العفسة هذيك هي الحلوة. اه، العفسة راه تمك. exactement، ولا غير العفسة راهي تما. انا علاش العفسة راه كنت نحبك تمك. كي كنا في بوزيديس، parce que عندك هذه. كاش وحده كانت تهبلني قدها باش تعرف. فتحي المنار، s'il te plaît للنوت وغني لنا الاغنية تاعك جديده. OK. تحلاش القعدة. باينة. هايلة الغنية هذه. Alors احكي لنا شوية على الغنية هذه، كيفاش كتبتها؟ Bon، هاد la chanson كان في تعاون مع حسين بن قرنه. D'accord. نحيو نحيي حسين بن قرنه من Why Not. جاني باليرمو. C'est pour ça كي يحبط لي ال moral. جات هايلة. نحيو ثاني بهذه المناسبة هذه ومع المنبر، واحمد كرب الموزع تاع الموسيقى وكاع، وبيدرو. والمقنين اخويا، المقنين. والمقنين bien sûr، المقنين. والمقنين خونا bien sûr. Enchanté enchanté خاوتي، انا نوميديا الزول. OK. وكان في تعاون ثاني بيكلو صاحبي اللي هو c'est-à-dire هو بيكلو سالاناز، نحيوه. سالاناز، un gros bisou de Why Not. Alors حبيت نهضروا شويه، كيفاش حبيت نسقسيكم على les chansons ديالكم في اليوتيوب et tout ça، كيفاش ديروا باش ما يسرقوه لكمش؟ Par exemple الراي، vu que الراي دوكا راهي كيما قلت la dernière fois موجه، راهي دايرة حاله. C'est vrai que ماشي كاع الناس اللي تسمع الراي، mais la plupart des gens يسمعوا الراي، ياك؟ كيفاش ديروا pour la protéger، زعما باش تبروتيجيو الاغنية تاعكم ما تسرقش؟ اليوتيوب. بروتيجيوها. Bien sûr، عندنا déjà عندنا des contrats مع اليوتيوب. كاين اللي عنده، اللي حاكم له la page ويدبر راسو، كيما دوك حسين بن قرنه و la page تاعي حاكمها لنا سيدوس اللي راهو ساكن دوك في كندا. عيطوا لسيدوس، نبعثوا له الاغنيه، هو يحطها، هو الاولاني. Donc يوتيوب كي يشوف باللي انت حطيتيها انت هي الاولى، فهمتي؟ Donc même يحطها واحد اخر ينحيها له parce que ديالك. وكان يعاودها واحد ولا زعما هكا يبغي يعاودها واحد، قادر نبلوكيها له officiel كاع. Et voilà. سينياليها. دير اذن من عندنا ولا oui bien sûr، دير l'autorisation من عندنا باش هولندا. انا والله خاطيني السؤال هذا، زعما اليوتيوب هذا من باب بديت نعرف شوية mais هولندا déclaré. كاين صحابنا هما اللي حاكمين اليوتيوب، هما اللي مدبرين ريسانهم، parce que chanteur وحده، surtout من يكون عنده عائله، يكون عنده اولاد، يكون عنده ما يقدرش يدير كل شيء وحده. Même la chaîne يوتيوب مليحة l'artiste. دركا في الوقت هذا لازم chaîne يوتيوب لل chanteur. Surtout في هذا ال moment اللي انا فيه، les réseaux sociaux بزاف، انستغرام. يجبدوا انستغرام يخدموا بها انستغرام. Oui مشاهدينا الكرام، نعاود نقول لك parce que عندي انستغرام طالع بزاف. D'accord، وانت يا ريم، كيفاش tu protèges les vidéos تاعك في يوتيوب؟ Non، ما تابعين انا الجو راديو، مسني contrat معاهم هما. Donc هما اللي مصريين ليهم هما برك، حتى انا ما نقدرش نستعملهم. Donc هذه كيفاش هما، كيفاش راهم بروتيجيهم، بعد نسقسيهم، بعد نقرعج لك. وانتم مع نورهان ورامي؟ انا ما على باليش، انا مش تكلفوا، انا نجي نتورني نعاود نخرج. هذه هي. هذه هي، نجي عيطوا لي اللهم بارك. ما كسرش راسي. ما خلاص. لا. On peut rien protéger quoi. À quel âge tu as commencé à faire de la télévision؟ À quel âge؟ À 7 ans. واش درتي؟ 7 ans بديت ندير les pubs، ومن بعد تيك 10 ans درت 7 في الدار، sitcom تاعي. Après 7 في الدار، دارنا شو، بنتي العزيزه، دار العجب. دار العجب. Film، deux films cinéma et après voilà. Et ça va مع قرايتك؟ كيفاش ديري مع قرايتك؟ Ah ouais, ça va, ça me gêne pas du tout. C'est vrai؟ Ouais. Dès le début, genre شوية، oui, ça dépend des fois, les tournages يكملوا يخلصوا على 7 تاع الصباح وانا نقرا غدوه من داك et cetera. Mais ça va. كي تحب ترقد. كي تحبي كي تحبي le truc. كي تحبي الحاجة ما et voilà، exactement، même العيات تنسايه. وانت يا رامي راك تقرا؟ نقرا، ندير كلش انايا، وبديت انا الفن تاعي من 2007، انا بديت انا الفن تاعي من 2007 نوميديا. بديت من 2007. قلت غير ما نشفاش، وما داك بديت نتورني، ما داك يا اخي تونيت معك انت، تونيت تاع الحرب بكري تاع في القصبة منا، وتونيت معك انت، تونيت بزاف. خليني راني ناسي وراني عطشان. OK. اخه. وما بقاش، ما عنديش ال courage، كوندانيتي قلبي otage. ما بقاش، ما عنديش ال courage، كوندانيتي قلبي otage. انتي يا حاجة يا عزيزة ليا، من عند ربي spécial ليا، بلاصتك مازالها هي هي. توحشتك عمري، وعلاش هكذا ديري؟ زعما ليا تغيري؟ والله لا. بسبة، وانتي عمري la seule اللي سكنتي في البال. كي نحل عيني نبغي نشوفك حدايا، ما نزيدش في كلامي نخاف on sait jamais. يا jour et nuit خيالك ما يخطينيش، manque حنانة ساكت ما نحكيش. jour et nuit خيالك ما يخطينيش، manque حنانة ساكت ما نحكيش. يا انتي السبة وانتي la cause، ما يهمني والو à part ta présence. عينك في عيني وتحسي بيا، يا jour et nuit خيالك ما يخطينيش، manque حنانة ساكت ما نحكيش. jour et nuit خيالك ما يخطينيش، manque حنانة ساكت ما نحكيش. يا انتي السبة وانتي la cause، ما يهمني والو à part ta présence. عينك في عيني وتحسي بيا، يتوحشتك عمري وعلاش هكذا ديري، زعما ليا تغيري والله لا بعدك نار مزية قلبي صبار، وانتي عمري la seule اللي سكنتي في البال. كي نحل عيني نبغي نشوفك حدايا، ما نزيدش في كلامي نخاف on sait jamais. Bon, c'est Inès, j'ai 16 ans, نقرا deuxième AS ونغني وندير la guitare. J'ai commencé à chanter à l'âge de 7 ans و la guitare عندي 2 ans ملي بديت نتعلمها. Bon, شفت les stories عند نوميديا et puis قالت لي عنده موهبة يقدر يجوز. Donc j'ai envoyé un message la page تاع لينا تي في et puis راني هنايا. Je vous dis اللي عنده موهبة حب يبينها ولا حب يشارك في l'émission Why Not يبعث une vidéo لينا تي في وان شاء الله تشاركوا. كانت هذه موهبة من مواهبنا Why Not. وزيد نعاود نذكركم الا راكم حابين تشاركوا معنا وعندكم un talent، عندكم موهبة، même الا عندكم شوية خوف برك، انا نقول لكم لا لا، ارواحوا بعثوا لنا les vidéos تاعكم في لينا في انستغرام، ولا بعثوهم عندي انا في ال mail ولا في ال mail تاع ايمان. ارواحوا برك. واش رايكم في المواهب هذه؟ واش رايكم فيها؟ والله يعطيها الصحة، عندها belle voix. يعطيك الصحة، انت اللي يعطيك الصحة. وراك يا سنتي صفقوا لي عليه باش يفضل، لي عليه. كيفاش كنت انا كنت ماشي مع la voix تاعها تغني مليح، عندها شوية trac برك، هذاك كل فتنا عليه normal، mais عندها والله تغني fort، تغني حاله. عندنا الاحساس plus الاحساس اللي الله يبارك ت maîtriser ما دير juste عندها la justesse يا صح، parce que normalement تلعب la guitare. ال guitare déjà انا شفتها في تلعب la guitare، c'est pour ça. The Voice Kids، The Voice oui. OK jingle اسمع مليح. OK jingle اسمع مليح، راح نمد لكم مقاطع موسيقية نتوما تسمعوها vite fait، ومن بعد الاول اللي يجيبها déjà تغنوا لي كاع. شكرا. لا اجل نوجه لك التحية. شكون اللي غنينا يا خالتي فاطمة؟ تعرفوها؟ ذوق الموسيقى احمد الزرقي. اغنية احمد الزرقي يقول له الحب خير راني لا مريض. عاودها العجال. قلت لك راي هذا ياك، قلت لكم الراي خارج من بالعباس، قلت لكم الراي راينا يا هي. OK مفتحين معنا راهو à vos marques préparez، راهو هكذا راني واجد راهو باش ما نفشلش. هيا اضربونا. زينو هاي هاي ديرنا l'ambiance، ديرنا l'ambiance. ايوا ايوا هيا فتحية، هيا قول يا خالتي. مع l'équipe. وين حطوكم هذيك هي؟ هذا هو الراي الجزائري direct. كل تحبي انت تكون مقولة تاع الراي الجزائري؟ تحبي المقولة تاع الراي الجزائري؟ راي جزيري. إيه، نحبها. راي نحبها، كلش تجري الناس. لا لا، الحاجة تاعنا تاعنا والحاجات ماشي تاعنا معليش، c'est pas grave. Bref، نروحوا الى le deuxième son. هذه مليح هذيك. كل واحد. راك معانا؟ روح زينو، روح. باب. صور قديمة يا عودة أحيان، لقينا تفكرنا اللي فات، الحب اللي كان عمره ما مات، يا عمره ما مات. مكتوب علينا انا وياك في هذا العشق رايحين بابات، معاك قضية حتى الممات، حتى الممات. نسيت عليك بعد انا روحي toujours نبغيك، تمسيت دير جديد يبقى قلبي الحب قديم ما شديد، مازال نعشق فيك ونزيد، مازال نعشق فيك ونزيد، ميلاد رايحين بعيد. الصور قديمة عودة حياة، تلاقينا تفكرنا اللي فات، الحب اللي كان عمره ما مات، يا عمره ما مات. مكتوب علينا انا وياك في هذا العشق رايحين بابات، نقعد نبغيك للممات، حتى للممات. نسيت عليك بعد نلقى روحي مازالني قريب، تمسيت ندير جديد. أيوة. قديم خير من جديد، مازال نعشق فيك ونزيد، نعشق فيك ونزيد، ويا ربي رايحين بعيد. صور قديمة يا عودة حياة، لقينا فكرنا اللي فات، الحب اللي كان عمره ما مات، يا عمره ما مات. مكتوب علينا انا وياك في هذا العشق رايحين بابات، معاك قاضي حتى الممات، يا حتى الممات. اسوار قديمة. شكرا. انا حبيت نغني غنية انا وفتحي المنار، يعني ماشي غير انا وفتحي المنار، تما نقدروا كاع نشاركوا، كوشتو كوشتو نشاركوا. Déjà انا ما نغنيش، حبيت تغنوها وحدكم. لا لا، نغني غير شوية. ايه شوية ايه شوية. ما باليش اللي شفيتوا عليها ولا لا. لا لا، تكونوا انتم شفيتوا عليها، بصح les archives. روحوا ليها وعايروها بدل باش بدلتيني يا ماما. كيفاش زينو باب فيها؟ ايوه. واه زين واه. يا ويلا لقيت حبيبتي تبكي، الله الله عليكم. انا بدموع حرمونية، بدموع حرمونية، بدموع حرمونية ما ويلا لقيت حبيبتي ميتة هيك أنا بحذاها دفنوني، بحذاها دفنوني، بحذاها دفنوني، يا مانا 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 ما هاي روحي. بيها وعايروها. بدلتيني يا ماما وهالميمة يا عمري ما نبغاش وعارفك أبغى. ويا دراري عمري ما نبراش حير تبدلنا. يا بدلتيني بالأمامة حيت حري طايح على العين هذا زهري. أنا دوا ما نبراش وعارفك أتسلام. ويا ضروري عمري ما نبراش روحوا ليها وعايروها بدل باش بدلتيني ماما. ويا الميمة ما نبراش عارفك خلاطة. ويا ضراري عمري ما نبراش وعارفك بدلها. روحوا ليها وعايروها بدل باش بدلتيني ماما. وهالعدوة عمري ما نبراش يا ويا ضراري عمري ما نبراش. يا معاك يصرالي كي الحوت يخرج من الماء يموت، هذا صاري ميموني. وهالعدوة والله ما نبراش عارفك بدينا. هذا راري والله ما نبراش عارفك بدينا. روحوا ليها وعايروها بدل باش بدلتيني ماما. ويا دراري عمري ما نبراش وعارفك بدلها. ويا دراري ما نبراش وعارفك بدلها. بدلتيني بالأمامة حيت حري طايح على العينين ماما. العدوة عمري ما نبراش عارفك بدلها. ويا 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 دراري عمري ما نبراش برافو bravo، c'était magnifique ولا غير c'était magnifique. حبيت نسقسيكم عفسه، علاش ما كاش بزاف les duos، ما كاش بزاف les duos بيناتكم؟ صح نيشان. صح ولا لا؟ لا كاينه. علاش؟ ما على بالناش. هضرنا déjà. ولا غير شوفي عندنا 10 minutes، قال لي رضا نديروا عفسه كيف كيف، قلت له والله غير avec plaisir. من قبل هضرنا على هذا 10 دقائق. انا والله عندي درت ما بصح مع les rappeurs تاعنا لا بزاف. علاش ما كاش راي مع واحد؟ انا راني موجد ديو مع عاقل صغير اللي نوجه له تحية باذن الله، ان شاء الله مور رمضان عندنا ديو كيف كيف. duo est-ce que زنقاوي ولا راي؟ ما على بالناش، قلنا بلي نديروا حاجة كيف كيف مور رمضان، بصح مازال ما بانتش. ايه بصح لازم نديروا les duos. En plus نقول لكم la vérité، مادام رانا كاع كيف كيف رانا هنا ونسمع فيكم ونحبكم، حنا تغنوا غير على الحاجة مغبونه. Non. حنا غير على الخدع ودرتي لي. لا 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 لا، المغنى تاعي. صح ولا لا؟ لا الغنى تاعي. انا ما نغنيش على غبينه. انا غادي الاغنية تاعك. انا ما نغنيش. دقيقة برك، الاغنية تاعي كاع دقيقة، سمحوا لي من فضلكم، سقسوني رضا الرئيس الاغنية تاعو الاخرى كيفاش؟ واش اسمها الاغنية؟ الاغنية الاخرانية؟ لا الاغنية اللي قلوبنا متعاشقين. لا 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 لا، ورانا متحابين. لا لا، واللي قبلها توحشتك à fond روحي يشوفك. لا لا ماشي هذه. حكايتك مدرحه تاع وحده تحبيتيني a cappella. هيا روح كردي. ما دير حزين وزعما هكا ما نقولوش لا. هذا ما كان. تسمى مع ديك الصحة زين. حكايتك مدرحة مبنية على الخداع. انتي راكي سامحة وانا مانيش قاع سامع، يا تفرط فيك الجايحة حالتك راها تخلع. انا يا خاطرني قال لي musique ماشي مليح. على راسك راكي طايحة حالة الجيعاني نشبان امان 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 صايد روك نسيتها، نقولها لك باش نهنيك، histoire جديدة بديتها مانيش قاع نجبد عليك، أنا حياتي نعيشها بك ولا بلا بيك، العشق الفياس اللي يجيب الهواس أنا خليته ليك. أمان أمان أمان. كاينه هذه برك لي شغل فيها شوية قصف، باقي قال الحب هذه بال معاك انتيا شفت الخير ضحكت لي الدنيا عمري عمري. ربي يدوم الفرحة هذه مالا. وانتم في التلفزيون كاين ادوار زعما تقبلوهم وادوار ما تقبلوهمش؟ انا نقبل كلش من الاخر، انا ما كنتش انا نقبل كلش، خاطر كان يقول لك ما نتقبلش، انا نتقبل كلش. تقدر انت وانتيا تقبلي كلش في ماشي مانيش غير national، même l'international. Est-ce que tu es du genre à tout accepter تقولي هذه هي c'est le rôle qui demande هذا الشيء c'est pas moi، ومن بعد العقلية تاع الناس ما نقدرش نكونتروليهم، كل واحد كيفاش يخمم، mais le rôle demande ça، لازم نتشخص هذاك الدور ولازم نلعبوا مليح، ولا من genre les autre chose؟ Pas vraiment، ما نخيرش بزاف، surtout كي يكونوا des rôles هكذا كبار et cetera à l'international هنا في الجزائر et cetera، mais نشوف des trucs اللي يمشوا على شخصيتي وعلى كيفاش تربينا حنا وعلى الصوالح اللي تربينا عليهم et cetera، mais à part ça on est là، on est des acteurs اللي نخدموا كلش. D'accord. ودرتي مسرح ولا ما درتيش مسرح؟ درتي المسرح؟ J'avais 6 ans. وعجبك المسرح؟ صح؟ Je suis la seule اللي ما يعجبنيش المسرح. انا ما يعجبنيش المسرح. انا نحب المسرح. انا نكره المسرح. ما دخلت درت المسرح 3 ans بصح c'était pas. البارح كنت نهضر مع مينا، مع دينا رشتر، قالت لي المسرح. نحييها مينا رشتر، تلت معاها في القصبة تاع كان معاك في القصبة ماتش غير تاع حرب. قلت لك ماتش لعبت ماتش حرب قال واحد. البارح البارح هضرنا، قالت لي في المسرح تقدري اباك خد السيد هذا عنده la vitesse، عنده l'avance. قالت لي في المسرح تقدري تجسدي الدور اللي تحبيه و tu es libre وكاع. Elle m'a incité à vouloir essayer و retoucher المسرح. وانتم les chanteurs هعطيكم؟ لا لا حنا نخيروك تحك اغنية بعينها. لا لا ما parle pas de chanson، est-ce que تقدروا توشيو حاجة اخرى زعما la télé acting؟ دوك انا غدوه ندير production نعيط لك نقول لك فتحي من انا راني نسحقك في rôle كذا كذا. انا نجي سيو ماذا بينا علاه. صح انا نتورني. لا لا why not، انا نتورني parce que كنت صغير في المسيد كنت داخله مسرح وبداو تا برك قولي لبس القميص. زعما لو كان نعطيك دوكا شكون في واحد، زعما نعطيك دوكا هكا situation نقول لك واحد سرق لك عفسه، العب لي واحد سرق لك عفسه. انا والله نكره المسرح. من الاخر. كاين دوكا عباد دخلوا يغنوا دوكا يغنوا. مريم وانتيا les vidéos تاعك كان يسبب لي حديري de nouvelles choses، راح تمثلي؟ لا لا زعما ديري لنا عفسه هنا في النوت. كيفاش؟ في الوعي، روحي الوعي ماشي للنوت هكا je sais pas، عفسه خفيفة موش في ديري مونولوج ولا OK تقدري. اوه quelle audace صفقوا عليها. روح في الواي ولا في النوت؟ في الواي. صحيتي. Because of you. OK. Moteur. Action. صح كاين بزاف اللي روماركيم يحبوا يعاندوا نوميديا لزول يا اخي، donc الحاجة اللي عاندوها فيها بزاف mi vie d'amour حالتهم حاله. Donc انا كنسيي نقلدها شغل تحس روحك بلي نوميديا جايبها من واد كنيس ما كاش كاع كيفاش. الحاجة ثاني روماركيتها باللي par exemple كون تحطوا في نفس ال situation انا وانتي، انا ناكل المطلوع وانتي تاكلي المطلوع، انتي ما يدير لك والو، انا باينة يتكلكع في الدواره ويدير لي مشاكل، la preuve que نحيت المصرانه ما عنديش ياسر. نوميديا علاش ما يضرهاش؟ Parce que ما تاكلش المطلوع، تاكل مطلوع le pain bien monté. علاش ما كاينش كيما حنا؟ ما فهمتش علاش. ما على باليش. Si خمي سقسيت ماما، سقسيتها. كاينه طفرة وراثية صرات حنا ما كناش. انا وين كنت كي كانوا يقسموا في الانوثة، انت علاه كنتي في الصف الاول؟ هذه اللي قلقتني. J'ai pas compris. ضحكتيني. ولا غير ضحكتيني. En gros, tu es imprévisible, tu restes هكذا toute calme، ومن بعد غير يقول لك واحد ديري لي عفسه، صح، نزيد ندير لك حاجة اخرى. بالدراهم اخيتي، انا كنت شفتيني نضحك، نعطيني الدراهم. صح. الفيديو تخلص عليهم يعني. استناي، ن demander لك ديري لي دراما تبكي، mais fais-moi sentir une tristesse. حبيت نحس دوكا هكا، même si راني فرحانة كي راني معاكم كاع، حبيت نحس بدمعه. بحزن، ها ويعطي لك même un fond زينو تاع الحزن، c'est son truc. عندي بزاف ما حزنتش انا. تقدري ولا لا؟ صعبة ولا؟ Est-ce que tu relèves le défi ou pas؟ Si tu veux relever, on le relève. D'abord, tu veux pas relever, on passe. Ok. Tu relèves. تفضلي. قولي ده مكتوبي. تفضلي للواي. روح للواي. روحي للواي. علاش ماشي هنايا؟ ها؟ اقعدي، هيا اقعدي. Bon. كاينه حاجة جو حبيت نحكيها يا اخي. ديما كيسقسيك par exemple يقول لك اللهجة تاعك ماهيش كيما حنا. و est-ce que داك السؤال اللي دايما يتعاود، تعرضت للجهويه من قبل ولا ما تعرضتش؟ انا بانت لي في حد ذاته اللي سقسيني هذا السؤال في حد ذاته كاين فيه بزاف جهويه. الا انت ما حسيتش بهذيك ال différence، مادامك اصلا انت حسيت بهذيك ال différence بيني بينك، معناها انت راك تمارس في الجهوية في حد ذاتها. وكلمه هذيك الشغل اللي تتعاود بزاف في ال domaine، تتعاود بزاف. جيتي من ورقله، عندكم la télé، كيما حنا عايشين في الخيام، خسر 50,000 تاع transport وهبط، حاجة زادوا له في السومه، معليش 140,000. ومن بعد تروح هكا كاش بلاطو ولا حبالك جات من ورقله مريخ، هذه اللي ما فهمتهاش، جيت من مريخ. علاش دائما تطرح سؤال على الجهوية وانت بحد ذاتك كي تسقسيني عليه راك انت تمارس في الجهوية؟ اذا انت حسيت بالفرق اللي وصلك تسقسيني، معناها انت في حد ذاتك راك جهوي. سمحي لي، انا ما سقسيتكش بزاف. اوف، مانيش جهويه، انا تاني تعرضت بزاف للجهويه. انا تاني جيت من القبايل، je suis une fille des montagnes pour être من الجبل، donc من تيزي وزو. À chaque fois me dit oui الجبيليه جيتي لهنا باش تحلبي وجيتي ديش ديري هكا ولا y avait un moment وين كنت انا نهضر بدا شغل تعلمت العربيه، انا je suis kabyle، mais في الدار نهضروا kabyle و français، كي نخرجوا من الدار اللي نتعلموا العربيه، من العربية تعلمتها في المسيد، فهمتي؟ كي جينا من تيزي وزو. ايا شفيت كي اليوم كنت émission هنا في الجزائر وقلت هذا كيفاش ال réalisateur، ما نقدرش نجبد اسمه parce que نحبوا ال réalisateur malgré tout، il m'a aidée. قال لي واش بويره هذا، شوفوا قدام كاع الناس بكيت، ما قدرتش تحت parce que حسيت باللي شغل y a une différence، tu vois، mais après je m'en fous un moment، شغل c'est صح. En tout cas بويره ولا باب الواد ولا وهران ولا ما على باليش. انا je suis fière. C'est l'Algérie، ويحيى 58 ولاية من الدخلة للخرجه. كاين différence يا اخي. زادونا 10 واقعيين. عندك la vitesse، ما على بالكش كاع تكون على بالك الاول. 150. كي جيت انا من ورقله. سمحوا لي، زينو مسكين مازالوا في الحزن وحنا رانا دايرين. تحية زينو. يا ودي اما جاك سبارو. Bon، السلام عليكم، كان معكم عماد le magicien، membre du cirque Family Smile. في عمري 17 سنه، عندي presque 7 سنين ولا 8 سنين وانا ن pratiquer في la magie هادي. Bon، presque ملي جبت sixième. Bon، كيفاش بديت la magie؟ هادي حكاية نضل نهضر عليها. Bon، كيما انا، كيما اي واحد، واحد ما كان على بالو راح نلحقوا لهاد ال niveau. بديت بعفسه ندور ب les jeux de cartes في les restaurants، في les cafétérias، حتى واحد النهار تلاقيت بواحد هو اللي جابني للسيرك، اللي نوجه له تحية كبيره. كيفاش بديت مع السيرك؟ بديت en 2019 اللي طلعت première fois la scène. Bon، كيفاش شفتوني لهنا في هذه الحصة تاع Why Not؟ C'est simple، بعت خدمت فيديو ديالي، بعتها la page انستغرام لينا TV، وكما كان الحال الحمد لله عيطوا لي واني بنت معاهم لهنا، ويعطيكم الصحه. ونزيد نوجه تحية للجميع، واحد موهوب ولا عنده موهبه، نقول له لازم ت investir في الموهبة تاعك، لازم ما تحبسش، parce que كيما انا كيما جميع واحد تقدر تطلع بك وتقدر تكون كيما راك حاب، تقدر تكون كيما تشوف، كيما هذيك البنادم اللي تشوف في اليوتيوب، تقدر انت تكون هذاك البنادم، ماشي غير تشوف، تقدر انت تكون هذاك البنادم. وشنو بك؟ لازم تخدم وتعول، وحاجه ما تجيب ساهل bien sûr، ولازم تبعث لينا TV bien sûr باش تبان معاهم في الحصه. TGI ما يعجبك؟ قوه، مقبل ما كنتش دار دخان، داروا هنا في اللسان. ولا غير عجبني، داني شوية للسير. انا رحت معاه، هربت. صح. والله غير رحت. بلا ما تروح معاه رحت. هذا نجيزي زعما على حاجة ما زعما باش نعس هكا كاش ما يغلط ولا والو، ما غلطش ولا غير franchement bravo. Alors قولوا لي كيفاش العراس؟ انت je crois que تخدم العراس، انت تخدم بزاف العراس. والله. ماشي غير في يا خوتي عرسوا ما علاش؟ اللي يكون عنده دارو كبيرة ويحب يجيب ياسين التيغر ولا يجيب فتحي. عرس على غرضك على اساس. ما كانش واحد يحب العراس في الدنيا قدي، نموت على العراس. وبالمناسبة وجاي عند خويا طوب العزيز، انا حنطرطق لك الدنيا في العرس تاعك. انت يا العرس تاعك في ال confinement. ما عرضت حتى واحد، انا اصلا كنت نحوس نربح العيب للغاشي، درتها سبه في الكورونا. مبروك عليك ريم. قولوا لي، مهرجانات tout ça، ça vous intéresse pas؟ ما كان والو، هذا الساعة رانا غير مع العراس. ماشي غير هذه الساعه، راني نهضر en général، قبل يا سيدي، قبل العام تاع الوباء اللي رانا فيه. واش راه نقول، احنا رانا في الجزائر، نحبوا ولا نكرهوا رانا في الجزائر. كي يعطيونا حفلة في العام ولا زوج حفلات في العام. ما عندك ما دير بها. ما عندنا ما نديروا بها، déjà ال trajet تاعها وكل شيء هذا اكثر منها. والله صح. احنا obligé نروحوا، زيادة فينا، زيادة في ال CV تاعنا، هذا ما كان برك. صح، و surtout الخبزه. هذه. الخبزه، وين تديك الخبزة هذيك هي. C'est ça، mais c'est qu'on le veuille ou non، عندنا un problème en Algérie، ما يمدوش assez d'importance للفن، ما على باليش وعلاش ما يمدوش assez d'importance للفنانين، ما يديروش مهرجانات، ما يديروش، ما علاش، ما فهمتش وعلاش. Pourtant شوفوا، الله يبارك، تبارك الله. Franchement je crois qu'il faut، لو كان جيت ministre انايا ندير حاله والله. ديري؟ هيا هيا. ندير مهرجان، ministre تاع la culture، ندير مهرجانات، déjà ندير كاع la liste تاع اللي يغنوا، les chanteurs تاع العاي، les chanteurs تاع ستايفي، les تما ما تلحقش، لازم تنحي الصيف، لازم تنحي الشتاء والخريف ويولوا كاع الصيف العام complet. لا لا. Parce que عندنا الله يبارك les chanteurs بزاف وعندنا les musiciens بزاف. الحفلات. Problème c'est que انا ماشي غير الصيف، الحفلات لازم يكونوا حبيت نوجه عفسه، خلونا نهضروا شويه. نروح معليش. صح. انا ماذا بيا الحفالي والمهرجانات نساو les ولاية الاخرين، محسوب دوك كان تصيب musicien par exemple في ورقله ولا musicien مش عارف انا بعيد، شغل ما كاش عباك قاعدين غير في العراس. حب يقول هذه الجزائر ماهيش تاعنا وحدنا اللي نسكنوا حنا في Alger، parce que كي تروح لكازيف ولا تصيب les orchestres باينين، normalement مانيش غلط خاوتي، شغل تصيب شغل وجوه شغل باينه، même les chanteurs شغل باينين. Toujours les mêmes. شغل toujours les mêmes، soit في l'orchestre soit في les chanteurs، شغل تروح باين فلان وفلان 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 في الكازيف، ومن بعد في جميلة فلان وفلان وفلان غناو في الكازيف، هما اللي غنوا في جميلة هما اللي غنوا في دا. كاين des chanteurs وكاين des musiciens واحد اخرين اللي ما يقدروا يجوزوا. هي normalement اي chanteur زعما مثلا دار succès ولا بان ولا يدير groupe تاعو قبل ما يعيطوا له، يدير groupe تاعو، ي exiger ال groupe تاعو باللي هما اللي يفوتوا معاه. حنا كنت تقول له نجيب ال groupe تاعي، يقول لك سامحني. كاين groupe pilote. وخلي خطره الجاي نعيط لك، ومن بعد ما يجي يعيط لك déjà يكونوا دفنوك. معليش، حنا نتمناو ان شاء الله. وداروا. الواحد يخدم على روحه مزيان، مزيان، شاطرين، مزيان تخدموا على رواحكم. حنا نتمناو ان شاء الله تسقم الاحوال. انا ثاني. كاع الناس تخدم. Bien sûr. كاع الناس ياكل الخبز. Bien sûr. هذه واحد الانسان يخمم. الخبز، علاش الخبز؟ بدلوا كل حاجة حلوه. شفتها la vidéo تاعك. علاش؟ تاكل حنايا في الجزائر نقولوا الخبزه. OK، من رضا الرايس، تفضل الى ال note واطربنا. ميرسي. متعاشقين ورانا متحابين، عمري هادي غير عين، قولوا لها توحشك بزاف يتنحى لها زعاف. خوتي مانيش غاية، راه خاصني دوايا، والفتها حدايا نخرجها معايا. عمري هي capitale، بنت يا spéciale، والفتك chérie علاش مني تغيري، بلا بيا تحيري شا غادي ديري. قلوبنا متعاشقين ورانا متحابين، عمري هادي غير عين، طلقوها الغيارين. قلوبنا متعاشقين ورانا متحابين، عمري هادي غير عين، طلقوها الغيارين. هي حياتي وبنتي وهي le monde entier، بيناتنا حنانا خاطينا الخيانة، يا حتى ربي معانا لقانا بعضنا، حتى اللي بيناتنا كملوا بيها حياتنا. براس ما نحبك ديريني في قلبك، يا نتمشي في دمك نرفد معاك همك. قلوبنا متعاشقين رانا متحابين، عمري هادي غير عين، طلقوها الغيارين. قلوبنا متعاشقين رانا متحابين، عمري هادي غير عين، طلقوها الغيارين. لا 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 لا. عدياني كالما عشرتنا دايما، كليتونا مالكم درتونا في بالكم، الهو في رواحكم يا قلعونا من راسكم. شفتوا عشقنا حلو درتو علينا ال complot، مازال نبكوكم يا غادي نعيوكم، في عزنا نشوفوكم لكم ندوكم. قلوبنا متعاشقين ورانا متحابين، عمري هادي غير عين، طلقوها غيارين. قلوبنا متعاشقين ورانا متحابين، عمري هادي غير عين، طلقوها الغيارين. لا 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 لا. حي حي. هايلة، elle est magnifique la chanson هذه الاخرى ديالك. الاخرانية هذه. Elle est magnifique. Merci beaucoup. ولا غير elle est magnifique. ربي يحفظك، ما كاينش تسمعي ما كاينش مبرونش. ماني راني خدمة، راني غير نخدم. ولا راني غير نخدم. قبيلات مع رمضان هذا واش قال لي قبيلة. على بالي بنين. الله يخليك، الله يحفظك في حياتك. نروحوا لل jingle préféré تاعي هو le dernier، العيطه. حي. العيطه جبت لكم هذه واسمها الصراوي. صراوي ماشي صحراوي. صراوي صراوي صوالح ياسين تيقر، صوالحك ياسين. صراوي رايح في ياسين تيقر في سطايفي. ايه. عطينا نسمعوا تشوف على العيطه. ويا حميد الميرا ويا عينين طيرا هيا نبداو بال تبداو بي انا. كيفاه؟ كيفاه نجيب لكم عيطه صراحة؟ عطيني عيطه ايه. Normalement. تشوف ريدياز جاز. عطونا تولويله تولويله. يلا. لا الله. ياي مجروح مجروح يا مجروحة فتحي خويا وحالي مرة يا حسيت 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 بقلبي طيب ولا ديت وحدة برانية. الله الله. واعين الكوامر الله. جيبي لي الخبارة، جيبي لي الخبارة على طفلة الشقورة من هذا الحال. يا وغريت بروحي يا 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 غريت بروحي، غريت بشبابي ورجعني غبار يا ويا هوا عينك يا رماق وجيبي لي الأخبار وعلى يا طفلة السمراء يوم هضاك الحال. أيا روح ياسين. عديت على جبال الشاوية. الله الله. عديت على جبال الشاوية ولقيت وجبناتي سقوب الدالة. الله الله. اطلع وحدة وحدة قالت لي نحي برنوسك، والاخرى وش قالت لي؟ الله الله. اي وحدة قالت لي نحي برنوسك، والاخرى قالت لي لا لا. الله الله. دربكي معايا غير شوية. الو الو يا كريمة وكلمني في تليفون، وكلمني في تليفون، وانتي يا بزاف حنينه كويتني كحلات العيون، يا كويتني كحلات العيون. والو الو يا كريمة وكلمني في تليفون، يا كلمني في تليفون، وانتي يا بزاف حنينه كويتني كحلات العيون، يا كويتني كحلات العيون. عيني كحلت العينة. شكرا. يغني واحد ينسيك في الاخر، من بعد تقولي واو، ومن بعد تقولي واو. ça fait plaisir. ولا غير تبارك الله عليكم. الله يحفظك اختي العزيزة. vraiment vraiment قول لي كاش جديد. راك واش راك توجد في حاجة جديدة؟ Bon واش راه نقول لك، حاجة جديدة بين الشعب وكل على بالو واش راني نوجد، شنو اغنية زعما جاية. عندي بزاف اغاني مع خاوتنا امين لاكولومب، حسين بن قرنه، الحيهم بالمناسبة هذه. ان شاء الله منا تعاودوا تروحوا ديروا les duos. مايسترو mais الاغنية اللي راهم مهبليني عليها puisque غنيت تاع السمراء. Donc على blonde. Les blondes كامل قريب يشارعوا لي، قريب يجيبوا لي للدار. هيا قعدت شوية في الدار، كتبت اغنية على البلوندا، كتبتها كلمات ملاح في ال style. كملت دوكا حد البلوندا. قول والله سجلتها c'est bon مع بيبي مايسترو. خلي امور واحد يحس روحه، انا ما قدرتش نحس روحي هذيك الاخر تاع يا سمرة حب ولا لي ما قدرتش، بصح عجبتني، بصح ما قدرتش. خلاص حيدير لكم تاع ال blonde، ما تخلقش روحك. بصح دير خير البلوندا، دير les paroles خير سقمهم. انا سمعتها لهم قبيلة، سمعتها لهم قبيلة درقه عليكم بصح. صافي plaisir. سمحها لي ومن بعد les coulisses ان شاء الله. لا حاجة شابه الله يبارك. سمحوا لي مشاهدينا الكرام، بصح كي يسمحها لي نونجيستي ونحطها لكم في انستغرام. هذه واعرة هذه. لا ما نخسر لك. لا عيطه عيطي، ديري لي عيطه نورهان، عيطه سيلي هكا عيطه. Jamais عيطتي زعما essaye. هكا. لا لا عيطي. عاوديها. مسكينة elle est toute mignonne، خليها. وانت شنو عيطة؟ عيط عيطة كذابية. لا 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 خليها غير قاعدة على خير. فتحي المنار donc انت la chanson اللي طلقتها c'est bon، راك ثاني توجد في حاجة أخرى؟ كاين جديد إن شاء الله من رمضان إن شاء الله. الصيف. Bien sûr. Oui. تاع الصيف. البحار. البحر التقلاش. ان شاء الله ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء هذا. امين يا ربي. هذا ما كان جديد و bientôt ان شاء الله. ان شاء الله. وانت رضا toujours vous n'arrêtez pas، تما غير تكمل الاغنية تعاودوا تدخلوا en studio، ما تحبسوش راكم. لازم لازم تعرف بكم هذه هي، لازم تضربها من تكون سخونة. هاي ليق الحديدة لازم exactement. عطيني عندنا une chanson مع مروان طبال اللي عندها عام ونص وهي مخبيه، صرات لي كيما هي السمراء، parce que هي السمراء عام ونص ومخبيها في التليفون، ما امنوش بها ومن بعد خرجت. Des fois la chanson ما تديرهاش، des fois la chanson. شوف السمراء كيفاه جات، السمراء كتبتها وحدي، لحنتها وحدي، كنت راه نفوت بها في تونس، من بعد جا المرض ما فتش بها، يا من بعد فت فيها لا في الجزائر، ما كنتش حاطه بلي راه تمشي هكذا زعما، قلت بالك تعجب صحابي les artistes نيشان. Mais عرفت باللي الكلام نقي، موسيقى نقية تلعب دور. Bien sûr والله bien sûr. والحمد لله هذه عطاتني حوايج اخرين في منا وروح زعما. صح. كيفاش منا وروح نعرف كيف نكتب، تعرف كيفاش تمشي، واش يحب، واش اللي يحب. Même قبيلة les musiciens تاعنا ثاني يعطيهم الصحة لعبوا معايا. لا يلعبوا يعطيهم الصحة. حقهم. Même الاغاني اللي تكون نقية يسمعوها les familles، N'importe quelle حاجة تدخل للدار تقدر تسمعها مع يماك مع اختك مع باباك مع اولادها. هذاك هو الصح. كلام ماذا بينا نزيدوا ننقوا، شحال ما نقوها ان شاء الله ربي يوفقك. فتحي الاغنية تاع باش بنت، الاغنية اللي بيناتك بزاف هي تاع اغنية اللي كانت مع امين لاكولومب تاع حيو بالمناسبة. امين لاكولومب كانت اغنية تاع السيد القاضي، انا ماشي راضي. هذاك شحال قوة هذاك، نموت عليها قسما بالله. عليك الاغنية اللي زعما كان باز زهري مع المشاكل. يا زهري مع المشاكل هذيك بوزيد. T'adores فتحي ربي يخليك. ولا غير je بوزيد هذه زهري مع المشاكل. وانت يا رضا؟ عندي جديد قلت لكم قبيلة، ان شاء الله حيكون ديو مع عاقل صغير ومع حسين بن قرنه اللي نوجه له تحية في ثلاثة. حسين بن قرنه، حسين بن قرنه نوجه له تحية، يعطيه الصحة. وعبدو الساعود parolier تاعنا، والدي جي عادل ثاني حنوجدوا عفسه على الدي جي عادل. D'accord. وعندي اغنية راهي واجدة مازال ندير لها الكليب ان شاء الله برك من رمضان ان شاء الله. وريم Bon جديد تاعي تبيري، ما نقول لك علاش. علاش؟ Parce que كان ال tournage normalement في ديسمبر. كان على اساس باش ن participer في الفيلم تاع عيد مريم، وكانوا deux sitcoms رمضان. عيد مريم مع مزاحم. oui. من بعد كينا طردقت المصرانه. درك ندائي للمخرجين والمنتجين، الا كاش كاينه خدمة الحقوني قبل ما تططق المرارة. c'est bon، راح نكمل كاع الاعضاء اللي كاينه في جسمي وخدمه ما بانت. mais concept جديد مع جو بلوس، حيكون des vidéos تحت عنوان هما اللي قالوا انا خاطيني. هكا، هما اللي قالوا انا خاطيني، هذا هو العنوان. اييه. اه oui، وانت يا نورهان؟ انا bon حتشوفوني في هذا رمضان ان شاء الله في un feuilleton نفق، le tunnel. Et à part ça, عندي des projets, des émissions, هادو ثاني ندخلهم surprise. ان شاء الله restez branchés. وشنو؟ قالت surprise كيما فتحي المنار. خلوها surprise. وانت يا رامي؟ انا مر رمضان كاين فيلم d'action حيدر طق الدنيا. taxieur. taxieur، اه taxieur، قاعدين فيها d'action تاع اكشن، الدنيا فيلم الاخر. ما سمعتش. braquage، دنيا مدنيا. ما سمعتش مليح. الرواق يزعزع. الله. c'est super. ان شاء الله. super، donc الحمد لله راكم كامل خدامين و ها كاين اللي ما راهمش خدامين و عمرك واش حسستي، عطيتيني ديك الشعور تاع ما كنقعدوا مريحين في عرس ويقعدوا يشكروا كاع في البنات. تخزرني كيما مطعبه مطبعه، ما ملحاش صح. ميرسي، راكم خدامين. OK، bah écoutez، لحقنا la fin تاع Why Not. surtout حبيت نقول لكم، حبيت نشكركم انتوما اللي كنتوا اوفياء، اللي بعثتوا des commentaires، اللي vous avez même critiqué، mais des critiques qui aident à avancer، كاع qui nous ont aidé un par un à avancer. Merci d'avoir été là. وشنو تاني، je suis vraiment vraiment très contente اللي راكم معايا واللي جيتونا. اصعب حاجة هي الفراق. هي الفراق، exactement. كيف تعملوا الفراق ما قدرت عنه. exactement. ان شاء الله الفراق ما قدرت عنه. ان شاء الله عجبتكم Why Not، وحبيت نشكر كامل الطاقم اللي ساعد انه هاد l'émission elle existe et elle prend هاد le chemin. حبيت نشكر ايمان la rédactrice en chef، حبيت نشكر بوبا في le son، بانيكا في les lumières، حبيت نشكر يوسف le réalisateur، الجوق الموسيقي كيما راهم، que ce soit زينو، بوب، يوسف، رابح، نجيب، سفيان. حنا نقولوا يوسف، على باليش وحله سفيان، je suis désolée، pourtant نعرفوا من بكري من دار الثقافة كيف دير la musique. شفيت ولا لا؟ لا سفيان، كاع كيما راكم، je voulais vous dire merci parce que petit à petit كامل درنا Why Not، كل واحد من درايو، كل واحد voilà. حبيت نشكر ال public، merci beaucoup، voilà. et surtout حبيت نشكر ملك pour ton magnifique maquillage، ma chérie، et d'être là aussi pour moi. Je te fais de gros bisous. يتفضل ياسين تيقر يغني لنا على السمرة ديالو. bye. يا السمرة حبك ولاني جمرة، أيما وعلى عشق الغدرة، يا ناري وش اللي طفي نار. يا السمرة حبك ولاني جمرة، أيما وعلى عشق الغدرة، يا ناري وش اللي طفي نار. يا العزيز الغالي مشيتي عليا بلا رجعة، مشيتي في بالي نعرس وتكوني حلالي، حبك برشا يا العزيز الغالي، يا مشيتي عليا بلا رجعة مشيتي. هاي كاع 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 كاع. يا السمرة حبك ولالي جمرة، أيما وعلى عشق الغدرة، يا ناري وش اللي طفي نار. بزاف بزاف. يا قليبي وش رافد واش مخبي، اللي خانك درسو انا حبيبي، خليها لربي خليها. يا قلبي وش رافد واش مخبي، اللي خانك درسو حبيبي، خليها على ربي خليها. يا السمرة حبك ولاني جمرة، أيما وعلى عشق الغدرة، يا ناري وش اللي ضل في نار. لا لا يا روحي وش اللي داوي جروحي، عطا قلبك في اللي حبك تسمحي، نفرح لك لا تهنيتي نفرح لك. يا قلبي وش اللي داوي جروحي، عطا قلبك في اللي حبك تسمحي، نفرح لك لا تهنيتي نفرح لك. يا سمرة حبك ولاني جمرة، وعلى عشق الغدرة، يا ناري وش اللي ضل في نار. يا سمرة بكل جمرة، أيما وعلى عشق الغدرة، يا ناري وش اللي ضل في نار. يا سمرة. شكرا. بالك ننسى عمري وانت ما ننساك، اديت لي قلبي وعقلي معاك، كي ندير لقلبي باه ينساك. خلاك قلبك انت يدير فيا هاك، تبعت الفن عليه هواك، كي ندير لقلبي باه ينساك. بالك ننسى عمري وانت ما ننساك، اديت لي قلبي وعقلي معاك، كي ندير لقلبي باه ينساك.